عن مطرف بن الشخير: ما مررت بأهل مجلس فسمعت أحدا يثني علي خيرا إلا أخذ ذلك فيا. هون بلشنا عاد بموضوع قضية ما يصدر عنك من ثناء، بدك تدير بالك. احنا هذه حدث ولا حرج. اليوم لقائنا البودكاست تبعنا مع الشيخ العلامة الفهامة فريد عصره ومش عارف مين وكذا. انت شو اللي عم بتسويه في نفس المقابل؟ شو اللي عم بتسوي في نفس المقابل؟ طيب بس انا بيعجبني في مقطع نشرناه مرة تبع الشيخ ابن عثيمين، وفي مقطع لابن باز كمان بالمناسبة. طيب اللي عم بيقدموا عارف فأول شيء قالوا خطأوا، وقال الجمهور لا تأخذوا بهذا الكلام. طيب لا تأخذوا بهذا الكلام. لو قيلت، هذا والله مثال جيد، لا لازم أضيفه كمان، لو قيلت في أيامنا: يا أخي وين الذوق؟ واحد عم بيوجبك تروح هيك تحرجه قدام الناس، خلاص خذها واقبل الكلام. طيب ومشي، وبعدين احكي له يا فلان لا تعيدها. طب نرجع مرة ثانية، لماذا يفعل الشيخ هذا الآن؟ ليش ما يروح يحكي له إياها بعدين؟ لا يجوز تأخير البيان عن وقت الحاجة، هذه حاجة تربوية، الناس يحتاجون أن يعلموا ذلك. إيش؟ ونفسه مع القضية. طبعا هو قد يكون خطاب لنفسه، لكنه هو لأنه حتى لنفسه ممكن بعد شوي يعني لكنه في أمامه جمهور يستمع وربما يؤخذ بهذا. طب هي أنا بتذكر دائما بقول هذا الكلام. واحد من مشعوذي البلد هنا اللي أنا بحذر منه عادة، أبو الفل. هذا أول معرفتي به، كنت أنا جاي من أمريكا ومدعو إلى محاضرة في الأردنية وما بعرفه، وعم بستنى يعني جيت مبكر، فقالوا لي دكتور هلا حنبدأ ومش عارف. طيب في الصف الأول وإذ بشخص يخرج أول مرة أشوفه، مسرح تسريحة الجود بوي، لابس البنطلون المتواضع اللي للسرة. طيب مبين عليه من الجماعة اللي هي من بيئة اجتماعية متواضعة ومع الإسلاميين، عارفين أنت بتعرف اللحية تبعته وكذا، بتعرف هذول. طيب بلش عاد اليوم ومعنا الشيخ المش عارف مين الفهامة العلامة اللي احنا مش كذا واحنا متربين على ايده. مين تربى؟ انا بطلع من مين يا زلمه؟ انت مين انت؟ طيب فلما طلعت سلمت عليه، قلت له عذرا مين انت؟ لا يا دكتور ما بتعرفني، انا احد مريديك. قلت له هو بالضبط هيك انت واضح انك ما بتعرفني. قلت له مش عباراتي ولا بقبلها. قلت له ارجوك مره اخرى لا تقدم احد بهذه الطريقه، انا على الاقل لا تقدمني بهذه الطريقه. بعد اسبوع كان عندي محاضره في نفس الجامعه، طلع نفس الشيء. عرفت اني انا امام من ذلك الوقت قرات شخصيته. طبعا هو بعد المحاضره ايضا اجت لصق فيي انا قاري مصطفى صادق الرافعي وانا مش عارف مين وكذا، بيطلع كل الكذب بعدين. طيب امثال هذا اذا سكت عنه عذرا لجاب السيره. فاول ما مسكت يعني المنصه وبدات بعد الحمد والثناء والصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم، قلت لهم الأخ فلان أنا لا أعرفه من قبل ويظهر أنه لا يعرفني، ولذلك قدمني بطريقة لا أرضاها لنفسي ولا أرضاها له ولا أرضاها لمن هو في مقامي هنا. طيب وكملت. بعد أسبوع نفس التقديم، فكر أنه حيحرجني، عملت نفس الحركة مرة ثانية، والله نفس الحركة مرة ثانية. طيب بل في مقطع على اليوتيوب موجود أنا وهو على منصة واحدة، ابتلاني الله مرة دعيت إلى مكان وما كانوا حاكين إنه حيكون معي على المنصة، وقلت لهم لو كنت أعرف ما بس يا دكتور صرنا حاملين يعني. فلما بدأت بالكلام صفق الناس، فقلت لهم أنا ضد التصفيق. وفي عندي عبارة يمكن سمعتوها مني قبل، أنا بحكي الجمهور الأكثر وعيا أقل تصفيقا. الجمهور الواعي على ما الفكرة تنزل تحت وتغرز وكذا يا دوب إذا عنده مجال يقعد يسوي لك يا دوب. أما تصفيق الشمبانزي هذا لا يليق بالجمهور العاقل الواعي. المهم خلصت، جاء دوره. فأول ما بدأ والجزيرة لايف عم بتصور جيد، أول ما بدأ وأنا أفخر بأن أكون على نفس المنصة مع أستاذنا وكذا، فأنا بطلع عليه قدام الشاشة. طيب الناس صار يضحكوا. ليش؟ لأنه يعني الموقف، بس أنا أرى أنه هذا حق نفسي وحق الناس وحقه هو.
طبعا هو يصل الى مخادعه الى درجه انه هو خلص سويت ما سويت انا ماشي في طريقي، ماشي في طريقي. هو واصل لمرحله انه بيكون على منصه واحده مع دكتور جامعي في الشريعه، طيب بيمدحوا، ثاني يوم بينزل منشور بيسلخوا فيه. بس يعني امثال هؤلاء يعني يطفون على السطح. اما ترى البحر تعرو فوقه جيف وتستقر باقصى قاعه الدرر. فلما اجى بدأ كلامه قال عبارة اللي هي معناها انه يلا عارفين فن الوقفات، وقف صفقوا لي، فما حد صفق له لأن هم متأثرين باللي حكيته أنا قبل شوي. فقال صفقوا لي، فالناس صاروا يصفقوا. طيب أنا أقول هذا لو جاء يوم من الأيام وقال يا رب ما حد راجعني، بيكون عنده حق لو ما حد راجعه. على الأقل عنده حق ظاهريا، يمكن يكون هو مخادع كذاب من الداخل، بس على الأقل ما حد راجعه. لكن لما أكون راجعته أنا وراجعوا غيري سقطت عنه الحجة. لذلك نقول ينبغي أنه الإنسان لما يثنى عليه كثيرا يدير باله على حاله، يدير باله على حاله. وكرر مرة أخرى، مطرف هون أنا ما بيهمني كلامه هو، بيهمني أنه مطرف يشير إلى من يثني هون على نفسك. يعني طب والأدب مع العلماء ما بدي أدخل هاي الدخلة لأنه صارت هذا المنفذ تبع الأدب إلى العلماء مش عارف وين عنده وصلنا. العالم يوصف بما لديه بما يقدم، بس في نوع من الثناء الزائد. وأنا أشعر أننا في العالم الرقمي إحنا تأثرنا كثيرا، متصدرين، إحنا متأثرين كثير من الجو الإعلامي، طريقة تقديمنا، وما بنحب نحرج أحد ومش عارف مين وكذا، وعم نقبل أشياء كثيرة على حساب أنفسنا. أنا كما أقول دائما، كنت مرة في تركيا في قناة أمامي، كنت بدخل على الاستوديو بصور. الشباب متعودين انه انا لما بدخل بصور شوت واحد، ايش يعني؟ رن كات، ما عندي قضية منتج واقطع ومش عارف مين، ما بحب هاي الطريقة. طيب امامي شيخ من الشناقطة، طيب رجل هيبة واللغة عربية وكذا وجايب الحلة تبعته، حرام والله حزنت عليه. قاعدين الشباب الإعلاميين اللي الواحد فيهم بفهمش فلس بالعلم الشرعي وأدب العلماء حقيقة. طيب شيخ حنعمل كذا، حط لك شيخ لما احكي لك مش عارف مين ايش، لما احكي لك كاميرا 2 تلتفت جلس، ما بيلحق يحكي كلمه بيحكوا له فبتوتر، حرام تعرفوا، فكاميرا 2 فبيلف فبيقولوا كاميرا 1، ما بيلحق يحكي عباره هون. رحت للمخرج، شاب يعني نحسبه على خير ان شاء الله، بس يعني قلت له اخي شو اللي قاعدين بتسووه؟ وين هيبه العلماء يا رجل؟ وين هيبة العلماء؟ لذلك لاحظوا نفس هاي القناة اللي عم بحكي عنها، لما تلتقي بشخص آخر لكن لأنه له مقام في العالم ما بيتجرأوا على هاي الحركة معه، بيجلس هيك والكاميرات تتحرك حواليه، ما يلتفت لا يمين ولا يسار. ليش؟ ما بيطلع لهم معاه، الهيبة مختلفة هنا. أما هذاك يعني لساته 30، يعني بنقدر. هون يقال وين أدب العلماء، هون يقال وين عم تثني عليه وبعد شوي بتحركوا زي الدمية، بس حتى نوريكم انه عندنا لونج شوت وكلوز شوت ومش عارف كرين بيتحركوا. طيب